أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصة القرآنية، وهذه الحلقة رقم 845. ونرجع فيها إلى المحور اللي هي الزكاة وإلا الإهلاك. ونذكر يعني في الحلقة السابقة قلنا أن المال يدور، وطالما المال يدور ومعنى كده أن المال بتزداد فائدته لأنه هو في وسط المجتمع. والزكاة لها دور كبير في هذا. عنوان هذه الحلقة: كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. الله سبحانه وتعالى يقول: ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول وذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. طبعا وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، السياق هنا جاء في موضوع الفيء، يعني مش موضوع بقى الأحاديث والعك بتاع اللي بيقولوا دول. المهم، لكن هنا بقى ان الله سبحانه وتعالى شرع في حكايه الفيء. الفيء هو ما يفيء الى بيت المال، لما يفيء الى بيت المال بدون يعني حروب ولا قتال. يفيء الى بيت المال في صوره تبرعات، يفيء الى بيت المال في صوره استثمارات الى اخره. توزيع هذا الفيء ربنا سبحانه وتعالى قال: فلله وللرسول وذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. ده طبعا هنتعرض له فيما بعد، لكن قال سبحانه وتعالى: كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. يعني لا يصح أن يأخذ من الأغنياء، يعني أحد من الأغنياء أن يأخذ شيئا من هذا الفيء. ده طبعا عكس عكس الذي يحدث في بلاد المحمدين. يعني ما يفيء إلى الخزانة العامة في بلاد المحمدين يكون قصرا على المستبد وأعوانه المترفين. الله سبحانه وتعالى يعني يمنع بهذا التشريع أن يتحول الغني إلى مترف، ولكي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. يعني لا يحتكر هذا المال الأغنياء فيصبحون مترفين ويعني يتحكمون في معظم الثروة. ده مفيد في ايه بقى؟ ان ال- ال- الناس اللي هم المساكين والفقراء المحتاجون، اولئك المحتاجون هم مستهلكون. بمعنى ان هو انت يعني بياخد من الفيء، بياخد من الصدقه، بياخد من الزكاه، بياخد من هنا من هنا من هنا، فبيعوز ان هو يشتري عشان خاطر ياكل، يشتري عشان خاطر يلبس، يشتري عشان خاطر يعيش كده يعيش كده. بيشتري من مين؟ بيشتري من الجماعة اللي هم أصحاب المشروعات. أصحاب المشروعات دول اللي هم الأغنياء، فإذا هو بيشتري منهم فبتروج السلعة، فيبتدي صاحبنا يتوسع في المصانع بتاعته وفي المحلات بتاعته وفي الورش بتاعته، ويشغل ناس والناس تاخد منه أجر وتشتري. بالتالي بقى بيحصل في رواج، ويدور الرأس المالي دورة سريعة، يستفيد من هذا صاحب المال ويستفيد من هذا الذي يعمل عنده أو الفقراء أو العاجزون إلى آخره. ده مهم جدا، يعني لأن هو لما يكون الفقير بقى مش لاقي ياكل مش هيقدر يشتري. لأجل هذا الدول الكبرى بتدي معونات عشان خاطر الناس، الدول الضعيفة النامية. يعني لو كانت في دول ضعيفة نامية مش غير دول المحمدين اللي هي ثرية، يعني مالكوها ومستبدوهم الأثرياء. لكن لما تكون في دولة يعني محتاجة، فبدوها معونات بحيث أنها تستطيع أن تشتري من الدول الغنية. يعني إذا لابد هناك يكون في حد كده يتحول فيه الفقير إلى مستهلك، وده يكون بذلك بإعطائه صدقة. من هنا بقى بيدور رأس المال، ومن هنا لا توجد طبقة مترفة، لأن الغني آه، فلوسه جوه البلد وبيستثمرها، وفي زيه 60 واحد، والفلوس بتوصل جزء كبير منها بيروح للناس، سواء الناس اللي بتشتغل عنده أو الناس اللي هم محتاجين. فبالتالي يكون هناك رواج. عكس ذلك بقى إذا كانت هناك بقى سلطة تتحكم في الثروة،
كما يحدث في دول الاستبداد عند المحمديين. صاحب السلطة هو الذي يتحكم في الثروة، وبالتالي بقى بيكون هو والملأ بتاعه. الملأ اللي هم المجموعة الصغيرة بيكونوا ناس مترفين وعايشين بقى معاهم، هم عددهم 0.5% أو 1% من عدد الشعب أو أقل من كده، لكن يتحكمون في 99% من ثروة الشعب. هذا نذير بثورة جياع، أو بالتعبير القرآني اللي هو الإهلاك. ربنا سبحانه وتعالى يقول: فكان من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. شو بقى بعد لما ربنا أهلك ديت بقى هناك معلمان من معالم الظلم. قصر مشيد كان بيسكن فيه واحد بس اللي هو المترف، وبئر معطلة اللي هي المرافق اللي بيشرب منها وبياكل منها وبيعيش عليها الفقراء كانت معطلة. يعني كل الثروة بتوجه لصاحب القصر، للمترفين، والناس اللي هم دول لا عندهم مية ولا عندهم مرافق إلى آخره. هذه الآية تنطبق تماما على دول المحمدين، ومن أجل هذا ربنا سبحانه وتعالى يقول: فلولا كان من قرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا مما أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. يعني أولو بقية، نحن نحذر من ثورات الجياع. نحن نقول إن الزكاة والصدقة تساعد على كسر الجوع، وتساعد على الاستقرار وعلى الأمن الاجتماعي. وإلا بقى يقول سبحانه وتعالى: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها، يعني أمرناهم بالعدل ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وسنعيش مع هذه الآيات فيما بعد. أهلا وسهلا بكم محبتي في برنامجكم هذا القرآن وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.